السلام عليكم ورحمة الله متابعين ديال مدام برومو، مرحبا بكم معايا جميع في واحد الجولة سريعة شوفوا فيها ان شاء الله les couettes و les promos اللي كاينين فيهم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم والتعاليق الزوينة ديالكم. كيف العادة ما كرهتكمش كاملين تبداو معايا بالصلاة على النبي قولا او كتابه في التعاليق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو على بركة الله. راه غنبداو بهاد les couettes الشهيرين في ايكيا، هادو ديال deux places كما كتشوفوا، هادو سخونين، هادو كلشي validé السخونيه ديالهم بان vraiment سخونين ديال بصح ماشي كذوب. كنصحكم بهاد la couleur orange، ماشي la couleur jaune وماشي la couleur الحمراء، هادي قاضيه الغرض وزيادة. donc هادي ديال deux places كما كتشوفوا 240 في 220 سنتيم ديال جوج البلايص وافيه. الثمن ديالها دابا حاليا 299 درهم في بلاصة 399 درهم، قبل كانت تساوي 399 درهم، دابا باقا ب 299. سخونة وقضية الغرض من داكشي، كتغسل في la machine à laver، تقدروا ديروا لها حتى 60 درجه في la machine à laver. هادشي اللي كاين. donc ها هي حاليا وحده هنايا، شوف كي دايرة. المهم vraiment باينة الملمس ديالها زوين زعما الصراحة، ماشي داكشي ديال بوليستير، حيت كاين ناس ما تيستحملوش نهائيا الملمس ديال بوليستير، هادي ماشي داكشي. donc ها هي جوج بلايص وافيه 240 في 220. عاد كاينه ديال بلاصة وحده، ها هي ديال بلاصة وحده، ها هي اللي غتلقاو فيها هنا 150 في 200. هي هادي حتى هي نفس الكفاءة، نفس السخونيه، قاضي الغرض في هاد الموجه ديال البرد كما كتشوفوا. ها هي الثمن ديالها حتى هي حاليا ب 200 درهم، قبل كان دايرة 300 درهم. هاد la couette ديال une personne، voilà شخص واحد. هاي شفتو كي دايرة، هانتوما راه ما عريضاش بزاف، هذا هو العرض ديالها ديال شخص واحد فقط. Couette chaude fabriquée dans un tissu doux en microfibre brossé et garni de fibres creuses. ها هو الثمن ديالها حاليا 199 درهم. وعاد كاين هاد النوع هذا ديال les couettes، كانت قبل دايرة 449 درهم، دابا دايرة 299 درهم، ناقصين فيها 33%، اللي هي على ما اعتقد هي هذه، بلاتي نتاكد. ها هي هذيك، ها هي حتى هي زويونه، ولكن كنفضل انا هادي على هادي، كتعجبني ديك البيضة احسن. وهذه زايدة في الثمن 299، حتى هي شخص واحد. اللهم ناخذ ديال 199 على هادي. المهم هادي كانت دايرة قبل تقريبا شي 9000 ريال، دابا دايرة 6000 ريال. حتى هي قياس ديال بلاصة وحده، وهادي légère خفيفة، هذا هو الفرق، هادي زعما خفيفة mais كتبقى البيضة احسن منها الصراحة، و en plus ناقصه في السخونيه، هادي ناقصه في السخونيه. انا كنفضل المهم على قبل هذا الفصل هذا، هاد الليمونيه هادي ملي خرج هاد البرد زعما عاد تقدروا ديروها، لان قال لك ما سخوناش بزاف، هادي ما سخوناش بزاف. donc ما تغركمش هاد la promotion اللي طايحين من 449 حتى 299، راه ما سخوناش بزاف. من بعد كاينين هادو اللي ما سخونينش عاوتاني، هما هادو هما راه جامعين في قنيته وحده، هادي اللي كنا كنشوفوا دابا وهادي جامعينهم في بلاصة وحده، هادي حتى هي ما سخوناش. هاد الصفرة تشوفوا الصفر عرفوها ما سخوناش، voilà بلاصة وحده. لا هادي جوج بلايص يا ربي، هادي جوج بلايص ما سخوناش. نشوف الثمن ديالها شحال، الثمن ديالها 749 درهم. المهم هادي اللي بغا couette ما سخوناش جوج بلايص 749 درهم. المهم لكم واسع النظر. donc هنا كاينه عاوتاني هنايا حتى هنا جوج بلايص نفسها، غير هادي مفشوشه مسكينه دخل لها البرد، وهادي مجموعة وبلاصه وحده ب 249 درهم. voilà لحاف اقل دفئا، بلاصة وحده ب 249 درهم. يعني فيما تبان لكم، لا هادي جوج بلايص ماشي بلاصة وحده. المهم بلاصة وحده كاينه هنايا، هذا هو الثمن ديالها. عاد كاينين هاد الحمرين، هادو هما الاكثر سخونة الاكثر دفئا كما كتشوفوا. الثمن ديالهم ما تخلعوش واصل حتى 1295 درهم. هذه ديال 1295 درهم اللي كنهضروا عليها دابا هنايا ديال شخص واحد، 150 في 200، ماشي ديال جوج بلايص. 1295 درهم يا الهي. alors ها هي voilà 150 في 200، سخونة بزاف وديال شخص واحد بهذا الثمن ديال 1295 درهم. المهم انا بالنسبة ليا كاع الناس كيشكروا ديك ال orange، شفتوها كاين لاش ن investir في هاد الحمراء هادي. بالنسبة ليا انايا. Sauf اللي مسكين ما عنده ما يدير، ساكن في شي بلاصة باردة بزاف ولا ما كتقدوش السخونيه ديال هذيك ال orange، investir في هادي. Voilà، هذا هو الثمن ديالها. قبل كانت 1995، دابا راها ب 1295 درهم حاليا. هي هادي. كنصحكم صراحة تانفيستيو فيهم، واخا يبان لكم باللي راه قرب البرد يدوز، لان دابا هما حتى هما راه كيليكيديو وكينقصوا دابا. علاش؟ حيت قرب البرد يدوز. Donc اللي ما عندوش، اللي باقي ما خداهاش، ياخذها دابا، راه باقي فصل الشتاء ديال العام الجاي ان شاء الله يلقاها déjà عنده. Donc كاين عاوتاني هادو اللي كتشوفوا ديال جوج بلايص، كاتبين هنا شارحين بان لحاف لكل المواسم، donc يصلح البرد ويصلح الجو زعما المعتدل والجو البارد. كتبقى ب 2295. Voilà، كتبقى ب 2295. هذه اللي كتشوفوا فيها، voilà، فيها جوج ديال الفصول، كتصلح البرد وكتصلح الربيع، جو معتدل، جوج بلايص. Voilà، جوج بلايص ب 2295 درهم. وكاينه حتى ديال بلاصة وحده، نفس داكشي اللي قلنا قبيله، ها هي بلاصة وحده 150 في 200، حتى هي نفس ال principe، يعني كتصلح البرد وكتصلح الفصل المعتدل، بجوج بهم كتصلح ليهم. ديال بلاصة وحده كتبقى ب 1295، 1295. صراحة بحال هادشي ما كتانفيستي فيه صافي تيبقى ليك، ما تضيعش في فلوسك، لان شي حاجة اللي كتدوم وتدوم وتدوم وكتنفع. وكاين واحد les couettes وحدين اخرين هنا كثارين، des housses de couettes ومخيده ديالهم ناقصين فيهم 50% كل، المهم ابتداء ماشي كلشي ناقصين فيه 50%. بحال دابا هادي مثلا housse de couette ومخده ديالها كتبقى ب 399 في عوض 500 درهم. هنا ما كاتبينش واش سخون ولا بارد ولا حتى شي حاجة، المهم coton viscose يعني طبيعي، المكونات باش مصنوعة طبيعيين. Voilà، فيها الالوان bleu rose. المهم هنا ما كيهضروش على le degré ديال السخونيه ولا حتى شي حاجة. هذه مثلا كتبقى ب 400 درهم، هذه اللي كتشوفوا معايا حاليا في عوض 500 درهم، حيت كاينه promotion حاليا في هادشي ديال بيوت النعاس. هذه حتى هي، هذه الصراحة شي حاجة اللي ثقيلة، كتبان ثقيلة الصراحة. هذه حتى هي كتبقى ب 300 درهم في عوض 600 درهم، هذه ناقصين فيها 50%. Housse de couette ومخده ديالها coton biologique ديال بلاصة وحده. هادشي كامل كتشوفوا ديال بلاصة وحده. كاين كما قلنا القياس ديال بلاصة وقياس ديال جوج بلايص، هي البلاصة وحده اللي ناقصين فيها ماشي جوج بلايص. جوج بلايص كتبقى ب 800 درهم، ما فيهاش promotion. كاين موديلات وحدين اخرين، نشوفوا les modèles اللي فيهم promotion. هذا حتى هو كيبقى ب 449 درهم في عوض 700 درهم حاليا، ناقصين فيه 50%، اقل من 50% بشوية. كما قلنا بلاصة وحده فقط هي اللي فيها برومو، لا حتى في جوج بلايص، حتى في جوج بلايص ناقصين. ها هي مع جوج مخدات ديالها بعاود 699 درهم كتبقى ب 449 درهم. Donc هاد la housse كنت déjà بارطاجيتها معكم في فيديوهات القدام ديال شهر 12، كنا شفناهم هاد les housses جوج بلايص وبلاصه وحده. شوفوا الثوب ديالهم شحال فن، الثوب اللي واعر واعر بزاف مقطن. Voilà coton biologique، كانوا دايرين فعلا، كانوا دايرين هاد الثمن 600 درهم بلاصة وحده، دابا راه ولاو ب 400 درهم بلاصة وحده. Rose pâle، الا كتشوفوا rose pâle، ال rose pâle ها هما يا les housses de couette، ماشي la couette، les housses de couette اللي كتغلفوا بهم les couettes ديالكم باش ال couette ديالكم كتبقى ديما نقية، ما كتحتاجوش تصبنوها كل نهار، كتحيدوا la housse كتصبنوها وكترجعوها. هي والمخده ديالها دابا ب 400 درهم في عاود 600 درهم. ديال جوج بلايص ما بانوش ليا واقيلا ما داخلينش في promotion. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا وعجبكم الشرح، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد عما قريب. كنقول لكم تبارك الله عليكم، بسلامه عليكم.